السلام عليكم الاخوان الاخوات، مرحبا بكم في القناة ديالكم الى اوروبا. اللي كيشاهدني اول مرة مرحبا بك في القناة ديالك. الاخوان باختصار، l'ouverture des rendez-vous BLS الناظور. BLS الناظور غادي يكونوا المواعيد ان شاء الله في الموقع ديال BLS نهار 9 في شهر 8 مع 5 ديال العشية jusqu'à épuisement du quota. L'ouverture des rendez-vous pour les visas Schengen au BLS via le lien suivant. Attention, la carte de crédit doit contenir le nom du demandeur. ديما هاد القضية راه كاينه في جميع ال centres ديال BLS، غير ديما في الناظور كيركزوا عليها. La carte bancaire باش تخلص الموعد تكون بسميتك انت صاحب الطلب. والمواعيد ان شاء الله غادي يكونوا نهار 9 في شهر 8 مع 5 العشيه. كونوا في الموعد، connexion تكون مجهده، تكون حط حداك كلشي داكشي اللي خصك، passeport ديالك، carte bancaire فيها dotation activée، وراه غادي تقدر ان شاء الله تاخذ الموعد بلا سمسار بلا والو. الله يوفق الجميع، خصوصا الناس ديال الناظور، نهار 9 في شهر 8 مع 5 مساء.